السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم معي في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جراني زهرة الربيع. مربع سهل جدا وبسيط ونقدر نستخدمه استخدامات كتير جدا. المربع بيكون في منتهى الجمال والروعة، وبتكون زهرة الربيع باللون الاصفر واللون الاوف وايت او الابيض. ومربع الجراني بتختاري له اللون اللي انت حباه، يعني المهم ان اللون يكون متناسق مع الوان الزهرة بتاعتنا. وممكن تستخدمي اي لون، يعني انا النهارده اخترت تركواز معاكم، لكن انتوا ممكن تستخدموا اللون الرمادي، تستخدموا اللون البيج. الوان كتير جدا ممكن تنسقوها مع لون زهرتنا النهارده، وهو الاصفر والابيض او الاصفر والاوف وايت. المربع بتاعنا نقدر نعمل بيه ايه؟ نقدر نعمل بيه بطانيه بيبي ممتازه وفي منتهى الجمال والروعه والشياكه. تقدري تعملي بيه مفرش سرير، تقدري تعملي بيه شنطه او بلوزه، حاجات كتير جدا ممكن نستخدمها في مربعنا النهارده. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. بنستخدم اللون الاصفر في الاول، في اول راوند عندنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بنبتدي نعمل دائره سحريه او مجموعه من السلاسل، بتكون حوالي 4 سلاسل، لكن انا بفضل دايما ان انا استخدم الدائره السحريه. هسيب مسافه من الخيط وهجيب صباعين من ايديا والف الخيط بتاعي. طرف الخيط الغير متصل بالبكره شمال ايدي، وطرف الخيط المتصل بالبكره بيكون يمين ايدي. هاجي على الصباعين الف الخيط بالشكل ده واجي خلف الاصابع. انا لما باجي قدام ما بجيبش الخيط جنب الخيط، لا باجي عكس بعض وبعمل حرف الاكس زي ما احنا شايفين، وارجع الف الخيط على ظهر ايدي والف ايدي الناحيه التانية. هاجي انا عندي هنا حلقتين، هاجي بالابره بتاعتي تحت الحلقه الاولى وهسحب الحلقه التانية، يعني هكون فوق الحلقه التانية بالابره وهسحبها من تحت الاولى تاني. هلف ايدي بالشكل ده وهخرج الخيط من ايديا بالراحه، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه بتاعتي. طرف الخيط الصغير دوت لازم تحافظي عليه كويس جدا، لان هو اللي هيقفل لنا الدائره في النهايه. هنرفع الخيط المتصل بالبقره زي ما احنا شايفين بالشكل ده. انا عندي هنا ايه دلوقتي في الخيط المتصل بالبقره؟ بيكون عندي على الابره حلقه. عشان طبعا نقفل الدائره السحريه بلف الخيط وبخرج من الحلقه بتاعتي دي. طيب بعد ما خرجت من الحلقه بتاعتي بعمل ايه؟ المفروض ان انا ارتفاع غرزه العمود بلفه. طيب هل انا طبعا ارتفاع غرزه العمود بلفه بيكون 3 سلاسل، هل هنرتفع ال3 كاملين؟ لا، مش هنرتفع ال3 كاملين. ليه يا رندا بتقولي كده؟ علشان خاطر انا ارتفعت سلسله قفلت بيها الدائره السحريه، وهتكون هي برضك جزء من الارتفاع اللي احنا هنرتفعه. يعني بتعمل لي عملين، بتقفل لي الدائره السحريه وبتكون جزء من الارتفاع. اذا انا محتاجه اكمل بس عليها سلسلتين كمان. ده 1 2، وهعتبره اول عمود بلفه موجود عندي داخل الدائره السحريه دي. طيب بشتغل كمان كام عمود؟ بشتغل كمان 11 عمود. يعني انا كده معايا واحد، وهدخل كمان في الفراغ دوت اشتغل 11 عمود. طيب بنشتغل غرزه العمود ازاي يا بنات؟ بيكون عندي على الابره حلقه وبلف الخيط بيبقوا حلقتين، بلف لفه واحده لان هو عمود بلفه واحده. اذا طبعا طلب منك تعملي بلفتين او باكتر بتلفي اللفات المطلوبه منك على الابره، لكن احنا بنشغل النهارده بعمود بلفه واحده. اصبح كده معايا حلقتين. هنزل بقى تحت اللفه بتاعتي، بيكون عندي الطرفين بتوع الخيط زي ما احنا شايفين، اللفه دي واللفه كمان اللي بيمسك لي الخيط اللي هيقفل لي ايه الدائره السحريه في النهايه. هلف الخيط واسحبه من تحت تاني. بقى معايا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقى 2 بلف الخيط وبخرج من حلقتين. يبقى انا كده معايا 11 معايا واحد من ال11، والمفروض في النهايه خالص بكمان بمجموعه 3 سلاسل دول اللي اعتبرناهم عمود يبقى معايا 12 عمود. يبقى احنا كده عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. طيب انا محتاجه اضيق الدائره السحريه بتاعتي شويه. طرف الخيط الصغير لما بشده بيقفل لي سنتر او مركز الدائره زي ما احنا شايفين. هنا كان معانا 9، بس نكرر العدد تاني. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 مظبوط. 10 11 12. في ال12 هرجع تاني. ليه يا رندا؟ لاني هبتدي اغير اللون.
هنبتدي في اخر غرزة عندي. طبعا المفروض ان انا في السطر اللي جاي اغير اللون. طيب علشان اغير اللون في السطر اللي جاي يبقى لازم اغيره في اخر حلقتين في اخر غرزة عندي في السطر اللي انا بشتغل فيه. طيب احنا قلنا بنشتغل العمود بلفة ازاي. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيبقى حلقتين، بدخل فراغي الف الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هم دول اللي هغير فيهم اللون الجديد بتاعي. هجيب اللون الجديد، هسيب منه مسافة وهلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده، وهدخل في الحلقة دي كمان وهلف الخيط واخرج منها وهقفلها عقدة بداية. الحلقة الجديدة هسحبها من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. طرف الخيط اللي انا كنت شغالة بيه الاصفر بشده بس كده شوية، بظبط الغرزة بتاعتي وبسحب بقى اطراف الخيوط بتاعتي. بس قبل ما اسحب اطراف الخيوط، شايفين بقى الخيط القصير الاصفر ده هشده، هقفل مركز او سنتر الدائرة بتاعي كله. طيب انا دلوقتي عندي الفتلتين اللي هي طبعا بداية، والخيط اللي انا سبته، والخيط الجديد اللي ايه اللي احنا سايبينه القصير ده، هجيبهم فين؟ شايفين عندي 3 سلسلة ارتفاع اهي، 1 2 3. هدخل في سلسلة الارتفاع الثالثة وهحط معايا كمان اطراف الخيوط كلها اللي انا محتاجة اخفيها، وهسحب الخيط من تحتهم ومن تحت الحلقة كمان الموجودة عندي على طيب انا كده بالشكل ده قفلت اخر غرزة عندي وبدلت كمان للون الجديد. طيب هنبتدي نشتغل بغرزة البوب كورن. بنشتغل بغرزة البوب كورن فين؟ بنشتغل بقى في الفراغات اللي ما بين كل عمود. انا ما بشتغلش عند حرف الفي، هشتغل داخل فراغ اللي هو طبعا ما بين كل عمودين. اذا انا محتاجة امشي لغاية هنا كمان بغرزة منزلقة، وهرتفع بقى ارتفاع غرزة البوب كورن وهو 3 سلاسل اللي هي ارتفاع غرزة العمود بلفة. وغرزة البوب كورن بتاعتي او غرزة الفشارة بتكون مكونة من 3 عمود بلفة مع بعض. كده هلف الخيط وهرتفع 1 2 3 وهعتبرهم اول عمود بلفة موجود معايا. هروح تاني هنا اشتغل كمان عمود 2 وكمان عمود كده 3. طيب احنا في غرزة البوب كورن وزي ما انتوا شايفين انا بشتغل على الخيوط كلها، اذا انا بخفيها ومش باينه معايا زي ما احنا شايفين. غرزة البوب كورن بعد ما بنخلص الاعمدة بتاعتنا كلها برفع الخيط بتاعي كده شوية، وهنيجي عند اول غرزة عندي اللي هي 3 سلسلة. طبعا ال3 سلاسل دول هاجي عند 3 سلسلة ارتفاع من قدام كده، وهسحب من الخلف الحلقة بتاعتي، هخليها معايا على الابرة واسحبها من تحت ايه الحلقة دي زي ما احنا شايفين، وهقفل بسلسلة بالشكل ده. طيب بس كده؟ لا، لسه هاخد سلسلتين مسافة ما بين حبة البوب كورن دي والحبة التانية، كمان سلسلتين. السلسلة الاولى انا بس قفلت بيها كده 1 2، وهنروح للفراغ اللي بعده اللي هو ده اهو عندي هنا، اروح اشتغل داخل الفراغ 3 غرزة عمود بلفة كده، 1 2 3. بعد ما خلصنا تالت عمود بشد الخيط بتاعي لفوق بالشكل ده شوية. هنا بقى انا ما عنديش سلاسل، انا عندي عمود فوق. شايفين هنا عندي فوق العمود ده حرف في، وتحت حرف الفي بيكون عندي فراغ في الغرزة بتاعتي. هدخل في الفراغ دوت بيكون عندي حرف الفي كامل على الابرة، الفرونت لوب والباك لوب. هاجي بقى هدخل الحلقة بتاعتي دي تاني في الابرة بالشكل ده، وهشد الخيط اسحب الحلقة دي من تحت ايه حرف الفي للغرزة بتاعتنا. هقفل بسلسلة وهاخد سلسلتين مسافة 1 2. ارجع تاني في الفراغ اللي بعده اهو، انا هنا هروح للفراغ اللي بعده. ما بشتغلش فوق عند حرف الفي، لا بشتغل ما بين الغرز، ما بين كل غرزة والتانية بشتغل غرزة بوب كورن مكونة من 3 عمود بلفة. بكرر تاني اخر مرة نعملها مع بعض غرزة البوب كورن، وبعد كده هكمل الراوند مع نفسي. انا معايا كده حلقة بلف الخيط بيبقوا حلقتين، هدخل الفراغ بتاعي الف الخيط واخرج، معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج من 2. هرجع تاني داخل الفراغ نفسه بكون كمان 2 عمود بلفة، ده 1 كده 2. وبعد ما خلصت ال3 اعمدة بتوعي برفع الخيط بتاعي شوية بالشكل ده، وباجي لاول عمود عندي بدخل في الفراغ بتاعه لتحت حرف الفي
وبحط معايا كمان على الابرة الحلقة اللي انا كنت رفعتها لفوق، واسحب الحلقة دي من تحت حرف الفي للغرزة الاولى. بعد كده اقفل بسلسلة، وبعد ما بقفل بسلسلة، السلسلة دي انا قفلت بيها غرزة البوب كورن، لكن مش هي طبعا المسافة اللي انا اخدتها، انا لسه محتاجة اخد مسافة كمان سلسلتين، 1 2. وبكمل بقى دوت لغاية بنفس الطريقة دي الزهرة بتاعتي لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني واحنا كده في نهاية الراوند، وهنبتدي نضيف لون جديد. طيب ايه رأيكم؟ انا حبيت يعني قلت ايه، بدل اللون اللبني، احنا لو هنعمل المفرش دوت لو بطانية بيبي لولد ممكن تستخدمي اللون اللي هو تريكواز، او اللون اللي هو ايه يعني هو قريب من بعض جدا بس ده افتح سنة. النوع دوت هيمالايا جميل جدا، انا بحبه جدا في الشغل. ممكن اللون اللبني وممكن اللون الزهري دوت اللي هو الوردي الجميل، انا بحب الوردي جدا، او اللون البينكي بحبه جدا. تعالوا النهارده نشتغل بالبينكي، هيدينا ايه شكل مبهج اكتر. هجيب بقى الخيط بتاعي بعد ما اشتغلت زي ما احنا شايفين، بعد ما اشتغلت غرز البوب كورن بتاعتي ال 12 كاملين، هاجي هنا بعد ما خلصت كمان سلسلتين، باجي فوق الحلقة اللي فوق السلسلة طبعا اللي فوق غرزة البوب كورن الاولى، وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. طيب انا كده خلاص مش محتاجة اللون ايه الاوف وايت، هنقصه، هسيب منه مسافة بس ايه كده نخفيها معانا، وهنقص الخيط بتاعنا. كمان الاصفر بصوا من تحت انا كده خلاص وصلت المسافة امنة، الخيط بتاعي مش ممكن ايه يتفك تاني بالشكل ده. زي ما احنا شايفين الشغل بتاعي نضيف من قدام ومن ورا. هاجي بقى هسحب الخيط ده بالشكل ده من الحلقة اللي على الابرة، وهجيب الخيط ده معايا هنا بقى ايه تحت الفراغات بردك زي ما احنا عملنا في الخيط التاني. طيب انا محتاجة ابتدي من فراغ من فوق السلاسل، يعني محتاجة ابتدي اشتغل من فوق سلسلتين. هنيجي هنا الاول سلسلتين طبعا موجودين عندي، وهجيب الخيط الجديد بقفل عقدة بداية، وابتدي ايه ادخل عند اول سلسلة هنا، اسحب الحلقة الجديدة بتاعتي بالشكل ده. هدخل كمان هعمل غرزة منزلقة، اثبت بقى الشغل بتاعي اكتر بالشكل ده اهو شايفين. هبتدي بقى ارتفع واعمل في اول فراغ يقابلني زاوية من زوايا مربع الجراني بتاعنا. هنرتفع بسم الله الرحمن الرحيم 1 2 3 سلسلة، وهعتبره عمود بلفة، وجنب العمود ده هشتغل كمان 2 عمود في نفس الفراغ كده، 1 2 عمود. بعد كده بعد ما اشتغلت كده 3 عمود 1 2 3 هرتفع سلسلة واحدة، وممكن تاخدوا سلسلتين لو حابين، وهدخل داخل نفس الفراغ خليها سلسلتين عشان تكون ايه المربع بتاعنا مرتاح. هلف الخيط وهدخل تاني في نفس الفراغ وهشغل 3 غرزة عمود بلفة، وهعتبر دي اول زاوية عندي كده، 1 2 3 كده. احنا عملنا زاوية المربع الاولى. طيب انا ما بين الفراغ والفراغ ما باخدش سلاسل، يعني انا بس في الزاوية باخد سلسلة او سلسلتين بالكتير. طيب هنشتغل في الفراغ اللي جاي كمان 3 عمود بلفة بس، 3 عمود بلفة بس في الاربع زوايا بس هما اللي بشتغل مرتين، لكن في الفراغات العادية بشتغل مرة واحدة كده، 1 2 3. مش هاخد مسافات. الفراغ اللي جاي كمان هشتغل تحت منه 3 عمود بلفة، او سوري فوق منه 3 عمود بلفة، 1. ودايما يكون عندي هنا في خلف الشغل الخيط بتاع اللي بخفيه، 2 3. بردك ما باخدش اي سلاسل. طيب الفراغ اللي جاي هيكون زاوية، يعني انا بشتغل زاوية فراغين عادي زاوية، وهكذا طبعا لغاية نهاية الراوند بتاعي، زاوية فراغين زاوية فراغين زاوية فراغين زاوية فراغين. طبعا هتقابلني الزاوية اللي احنا اشتغلناها في بداية الراوند. طيب انا كده رايحة الفراغ رقم 3 هيكون زاوية جديدة. طيب في الزاوية بشتغل ايه؟ بشتغل 3 عمود بلفة، 2 سلسلة، 3 عمود بلفة، 1 2 3.
خلصت التلاتة الاولانيين باخد سلسلتين، واحد اتنين، وتاني في نفس الفراغ بدخل واشتغل كمان 3 عمود بلفة كده، واحد اتنين، تاني في نفس الفراغ 3. اصبح انا كده عندي شايفين خلاص كونا الوردة بتاعتنا زهرة الربيع الجميلة، وابتدينا كمان نعمل مربع الجراني بتاعنا بطريقة سهلة جدا وبسيطة. طيب الفراغين اللي جايين، الفراغ اللي جاي هيكون فيه 3 عمود بلفة، والفراغ اللي بعده 3 عمود بلفة بس. اما الفراغ اللي بعده رقم 3 فبيكون فيه زاوية تانية بشتغل 3 عمود بلفة، سلسلتين 3 عمود بلفة لغاية ما بخلص الراوند بتاعي بنفس الطريقة. فراغين بيكون فوقيهم 3 عمود بلفة زي دول، والفراغ رقم 3 بيكون زاوية فيه 3 عمود، 2 سلسلة 3 عمود. هكمل طبعا الراوند بتاعي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبكده خلاص وصلت لنهاية الراوند بتاعي. زي ما احنا شايفين عندي 4 زوايا، 1 2 3 4، وما بين كل زاوية والزاوية عندي فراغين بشتغل فيهم 3 عمود بلفة. طيب بعد ما خلصت الراوند بتاعي وخلصت اخر فراغ بشتغل فيه، هاجي عند ثالث سلسلة ارتفاع بدخل واقفل فيها بغرزة منزلقة. طبعا الراوند التاني بيكون بنفس اللون. طيب انا لما بشتغل بقى في مربع الجراني بشتغل في الفراغات بس، يا اما اشتغل في الفراغ دوت يا اما اشتغل في الفراغ ده. طيب اقرب حاجة ليكي ايه؟ اما ان انت ترتفعي من نفس المكان اللي انت فيه 3 سلاسل وترجعي لورا وتشتغلي في الفراغ ده، او ان انت تمشي بمنزلقة على الفراغ اللي جاي بغرزة منزلقة وكمان منزلقة لغاية ما توصلي للزاوية الاولى عندك وتبتدي تشتغلي في مربع الجراني. طيب احنا بقى القاعدة بتاعتنا بتاعت مربع الجراني، وطبعا اللي يحب يراجع درس مربع الجراني في القناة اتمنى ان هو ينول اعجابكم. بنشتغل ازاي او قاعدتنا ازاي في مربع الجراني؟ ان انا بشتغل فوق كل فراغ، انا ما بشتغلش على الاعمدة نفسها، بشتغل على الفراغات بس. شايفين الفراغ ده زاوية، اللي فيه سلسلتين في المنتصف ده زاوية، وده زاوية وده زاوية، واللي انا وقفت عنده ده زاوية. طيب داخل كل زاوية من الاربعة بشتغل مرتين، بشتغل 3 عمود بلفة 2 سلسلة 3 عمود بلفة داخل السلسلتين دول. اما في الفراغ العادي اللي هو طبعا ما فيش فوقيه سلاسل، او لو حتى كمان انتوا واخدين فوقيه سلسلة واحدة، الفراغ العادي دوت اللي ما بيكونش زاوية، الزاوية هي اللي بكون شغالة فيها مرتين. انا عندي هنا مرة ودي مرة، لكن الفراغ العادي بشتغل فيه مرة واحدة. الفراغ العادي ده بشتغل فيه كمان فوق مرة واحدة، وده كمان هيبقى مرة واحدة، وده كمان هيبقى مرة واحدة. يلا بقى نكمل الراوند ده ونشوف هنشتغل ازاي. احنا طبعا فوق زاوية، اذا هنرتفع 1 2 3، وهعتبره اول عمود بلفة معايا، وداخل الفراغ هو فوق السلسلتين هشتغل كمان 2 عمود، 1 2. وطالما ان احنا زاوية يبقى لازم نكون زاوية تانية نشتغل عليها فوق، 1 2، وهدخل تاني في نفس الفراغ واشتغل كمان 3 عمود بلفة، 1 2 3. وطبعا اول 3 سلاسل انا بعتبرهم من العدد عشان كده اشتغلت بعديهم بس 2. طيب انا كده كونت زاوية جديدة هشتغل عليها فوق، وهتبتدي عدد الفراغات اللي عندي تزيد. تعالوا نروح نشتغل. هنشتغل فين؟ انا بشتغلش فوق الاعمدة، بشتغل فوق الفراغات اللي ما بين كل 3 اعمدة. طيب ده زاوية ولا فراغ عادي؟ لا ده فراغ عادي، اذا هشتغل فوقيه مرة واحدة. المرة بتكون مكونة من 3 عمود بلفة، 1 2 3. الفراغ اللي جاي بردك فراغ عادي، يبقى كمان 3 عمود بلفة، يعني مرة واحدة، 1 2 3. الفراغ اللي جاي ايه رندا؟ الفراغ اللي جاي فراغ عادي بردك، يبقى 3 عمود بلفة، 1 2 3. طيب الفراغ اللي جاي ايه؟ الفراغ اللي جاي عندي هنا فيه سلسلتين، معنى كده وفي انا اشتغلت في الفراغ اللي تحته مرتين، معنى كده ان دي زاوية. طيب الزاوية احنا قلنا قاعدة ثابتة بنشتغل داخل الزاوية 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ. يبقى كده 1 2 3
وسلسلتين، 1 2، وتاني في نفس الفراغ بشتغل 3 غرزة عمود بلف كده، 1 2 3. اصبح كده انا عندي طبعا السطر بتاعي ابتدى خلاص نكون راوند تاني من مربع الجراني او مربع زهرة الربيع زي ما احنا شايفين. بنشتغل ازاي بقية الراوند بتاعنا؟ انا عندي هنا الفراغ اللي جاي هيكون فيه 3 عمود، والفراغ ده 3 عمود، والفراغ ده 3 عمود، ودي زاوية بيكون فيها 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، وهكذا طبعا لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي وبكون المربع بتاعي. هكمل بقى الراوند وارجع لكم نشوف شكل المربع بتاعنا النهائي ايه مع بعض. رجعت لكم تاني وكده اكون خلصت الراوند بتاعي، وكده كمان يكون خلص المربع بتاعي زي ما احنا شايفين قد ايه جميل. وان شاء الله في حلقات تانية، مش هقول حلقة واحدة لان احنا عندنا اكتر من طريقة تشبيك للمربعات الجراني، وكل المربعات هشرح معاكم في اكتر من فيديو اكتر من طريقة لتشبيك المربعات طبعا، لان انا جالي الطلب ده كتير جدا، وعارفة ان انتوا طبعا بتكونوا محتاجين تعرفوا طرق كتيرة لتشبيك المربعات. هاجي بقى هنا في نهاية المربع بتاعي باجي 1 2 3 سلسلة بدخل فيها وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. طيب لو حابين تشتغلوا سطر كمان او سطرين كمان او اكتر، عايزين تكبروا بقى المربع زي ما انتوا عاوزين بالشكل ده اهو، هنشتغل بنفس الطريقة. ممكن بقى اما تمشي بمنزلقة على الغرزة دي والغرزة دي لغاية ما كمان الفراغ دوت لغاية ما توصلي للسلسلتين وتبتدي تعملي زاوية جديدة مكونة من 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، او ان انت من نفس المكان اللي انت فيه ترتفعي 1 2 3 سلسلة. بس المرة دي بقى مش هتمشي يعني مش هتبتديها من اليسار، لا هتيجي هنا كده وتلف الخيط وهتعتبري ده اول عمود، وتيجي للخلف لغاية الفراغ دوت وتدخلي وتبتدي تشتغلي تاني وتالت عمود، وتكون دوت انت اشتغلتي في الفراغ دوت المرة بتاعتك. تاني العمود رقم 2، وبكده بكون اشتغلت فوق الفراغ دوت زي ما احنا شايفين. لما رجعت كده ورا شوية، او ان انتي بتشتغلي زي ما اتفقنا مع بعض، بنمشي بغرزة منزلقة على الغرزة دي، وهنا منزلقة وهنا منزلقة، وابتدي ارتفع من المكان ده واشتغل فوق الزاوية زاوية تانية زيها بالظبط مكونة من 3 عمود، سلسلتين 3 عمود بالشكل ده زي ما احنا شايفين. كده انتهى الفيديو بتاعنا وخلص كمان مربع الجراني او مربع زهرة الربيع. اتمنى يا رب انه يكون سهل وبسيط ويعجبكم. وجالي اسئلة كتير على فكرة على ازاي نقدر نكون شكل دائري او زهرة وبعد كده نكون عليها مربع جراني. اتمنى ان الفيديو ده يكون فيه نوع من الفكرة اللي انتوا طلبتوها. ما تنسوش لو عجبكم الفكرة او عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.